السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على أحلى أخوات في الدنيا. يا رب تكون بخير دايما يا رب، ويا رب أشوفكم من الموجودين في الكليات العسكرية شرطة وحربية بإذن الله، ويا رب كل نفس في حاجة يحققها إن شاء الله. بص يا أحلى أخوات في الدنيا، طبعا أنا نزلت الفيديو اللي فات أو أول فيديو بمعنى صح بعد غياب فترة طويلة، واتكلمت عن ميعاد التقديم لشرطة وحربية إن شاء الله، واتكلمت عن حاجة مهمة خالص لازم تجهزها، اللي هي القيد العائلي. تمام. الفيديو بتاع النهارده هنتكلم عن الجزء الثاني من الحاجات المهمة اللي لازم تخلي بالك منها الفترة دي. تمام. ولازم تعالجها لو هي موجودة عندك قبل ما تقدم على شرطة أو حربية. تمام. طبعا يعني انتوا عارفين طبعا ان شرطة فيها كشف طبي وفيها كشف رياضي، كذلك الامر حربية فيها كشف طبي وفيها كشف رياضي. تمام. الكشف الطبي سواء شرطة أو حربية في شوية مشاكل كده بتواجهك لازم تعالجها الفترة دي قبل ما تروح الكشف الطبي، أو بمعنى صح قبل ما تقدم أصلا، عشان الحاجات دي تلحق إنك أنت تعالجها قبل ما تقدم. تمام. لكن لو هي موجودة عندك فدي مشكلة. لو أنت دخلت قدمت وطبعا موجودة عندك مشكلة من المشاكل اللي أنا هحكيها لك دلوقتي، فده طبعا هيأثر عليك في الكشف الطبي، ممكن تطلع أصلا كهيئة عامة، يعني كشكل كده ممكن تطلع. تمام. المشاكل ديت سواء شرطه او حربيه، سواء انت هتقدم شرطه او حربيه، سواء انت خريج ثانويه عامه او متخصصين. تمام يا رجاله. تمام. بالنسبه الفيديو اللي جاي هتكلم عن الفرق ما بين متخصصين حربيه ومحاربين. تمام يا رجاله. الفتره اللي جايه دي او الفيديو اللي جاي هتكلم عن متخصصين حربيه ومحاربين، ايه الفرق ما بينهم هما الاثنين. ماشي. الموضوع بتاع النهارده هيتكلم عن المشاكل اللي لازم تعالجها لو هي موجوده عندك سواء هتقدم شرطه او حربيه. هنتكلم عن المشاكل اللي هي خاصه بالكشف الطبي. تمام. عندك مشاكل كتير بتواجهك لو انت يعني ربنا كرمك وقدمت. اول حاجه يا حبيبي، ابعد عن الندبات. لو في عندك اي ندبه حاول انك انت تعالجها. تمام. وهقول لك ازاي تعالج الندبات في الاخر. تمام. دي اول حاجه الندبات. الحاجه الثانيه الحروق، لو عندك اي حرق حاول انك انت تعالج المشكله دي. تمام. الحاجة التالتة اللي هي الوحمات، لو عندك أي وحمة في الجسم حاول إنك أنت تعالجها الفترة دي. تمام. الحاجة الرابعة اللي هي أصلا مهمة ولكن مش هتعرف تعالجها، اللي هي النظر، لو عندك أي مشكلة في الرمد. تمام. فأنت طبعا كده الموضوع فاتك، مش هتعرف إنك أنت تعالج الموضوع إلا لو أنت تقدم شرطة ليك تقديم عادي بالنضارة. النضارة طبعا وليها صفات معينة وليها إيه مواصفات معينة أنا هقول لك عليها إن شاء الله قبل الكشف الطبي بإذن الله. تمام. لو أنت تقدم بنضارة. ماشي. اتكلمت أول حاجة عن الندبات وعن الحروق وعن ال الوحمة، ولو عندك أي غرز. تمام. الحاجات دي كلها يا حبيبي قبل ما تقدم لازم أنت تكون معالجها كويس خالص. تمام. لازم تكون معالجها، يعني بمعنى صح مفيش عندك أي حاجة من الحاجات دي. طب إيه حل المشاكل دي؟ المشاكل إن أنا عندي ندبة أو عندي حرق أو عندي غرز. بص يا حبيبي، أو وحمة يعني. بص يا حبيبي، أول حاجة ده كله بيتعالج بحاجة واحدة اللي هي الليزر. الليزر يا حبيبي بيعمل جلسة أو جلستين على حسب الحاجة اللي موجودة عندك. تمام. لو موجود عندك غرزة بس واخد يعني خط طويل، تمام، في الحالة دي ممكن تاخد جلسة جلستين ليزر، وفي المشكلة دي هتتحل بالليزر، مفيش أي مشكلة خالص معاك. في الحالة دي هتتحل. تمام. فهي أول مشكلة عندك اللي هي سواء عندك ندبة، سواء عندك غرز، سواء عندك وحمة، سواء عندك حروق. تمام. الحروق طبعا ليها كريمات معينة وليها برضو لو على حسب الحرق من فترة طويلة ممكن يتعمل ليزر وبرضه هيعدي معاك. تمام. طب الليزر هيعدي اصلا؟ يعني انا لو عملت ليزر هل هيتكشف ولا مش هيتكشف؟ لا يا حبيبي، الليزر مش هيتكشف. تمام. وخصوصا انك انت هتعالج المشكله دي من قبل الاختبارات اصلا، يعني من حوالي شهر، وعبال ما توصل الكشف الطبي حوالي 20 يوم ولا شهر تاني، يعني كده شهرين، فانت كده عملت اللي تقدر عليه وخلاص. تمام. يعني الموضوع بالنسبه لك يبقى سهل. تمام يا حبيبي. فالحاجات ديت طبعا لازم تعالجها. الحاجات دي خاصه بالكشف الطبي. تمام. لو عندك اي مشاكل من المشاكل ديت لازم تعالجها قبل ما تقدم اصلا، عشان خاطر الحاجات ديت تاخد وقت في ان هي تخف شويه او ان هي الجرح بتاعها يلم. تمام يا حبيبي. بس ده الحاجات الخاصه بالكشف الطبي سواء هتقدم شرطه او حربيه، ومشاكل لازم تعالجها في الفتره اللي احنا فيها دلوقتي. تمام. طيب. الحاجه الثانيه واللي هي خاصه بالرياضي، اللي هي خاصه بالرياضي. بص يا حبيبي، طبعا الرياضي بتاع حربيه اصعب بكتير من الرياضي بتاع شرطه. تمام. بس انا هقول لك على حاجات مشتركه في الرياضه الحربيه ومشتركه في الرياضه شرطه. اول حاجه قفزه الثقه يا حبيبي لازم تتدرب عليها كويس جدا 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 جدا. قفزه الثقه بمجرد ما تقول اسمك، تمام، والعقيد او الضابط يقول لك اقفز، معاك 3 ثواني بالظبط. لو دخلت في الثانيه الرابعه انت كده سقطت. هتضيع مجهود حوالي 5 اختبارات او 6 اختبارات قبل ما توصل الطبي او قبل ما توصل سوري الرياضي. انت في الحاله دي هتعمل ايه؟ هتلاقي نفسك سقطت. تمام. فاحنا مش عايزين نوصل للمرحله دي. لا احنا يا حبيبي هنعمل ايه؟
هنتدرب مره واثنين وثلاثه واربعه. طبعا المسافه 7 متر ونص وكلنا عارفين كده. فاحنا هنعمل ايه بقى؟ هنروح حمام سباحه او هنروح النادي او اي مكان فيه قفز الثقه، وهنتدرب كويس على قفز الثقه. بص بطريقه فوق ما تتخيلها، لازم نتدرب عليها كويس، لان الضابط بمجرد ما يقول لك اقفز خلاص انت كده لازم تكون في البحر. تمام، لازم تكون في حمام سباحه تحت. ماشي يا رجاله. ده بخصوص الكشف الرياضي. تمام. طيب، اللياقه البدنيه طبعا يا حبيبي لازم، سواء كولد او بنت لازم يكون عندك لياقه بدنيه. تمام. اللياقه البدنيه تخليك تجري، يعني عندك جري في ضاحيه 1100 متر. تمام. وفي عندك ضاحيه 100 متر جري. تمام. ودي لازم تجيبها في 14 ثانيه او 13 ثانيه، وكل ما تجيبها في وقت اقل كل ما طبعا ايه يديك درجات اعلى ومركز اول. تمام. كذلك الامر في الضاحيه اللي هي 1200 متر. تمام. فدي لما تجري زياده ولما توصل الاول تمام طبعا بتاخد مركز اول، وده كله عليه درجات، والدرجات بتفرق معاك في الهيئه ان شاء الله. الدرجات بتفرق معاك في الهيئه. يبقى انت لازم تخلي بالك من قفزه الثقه في الرياضي، وتخلي بالك من الضاحيه اللي هي الجري. تمام. الحاجه الثالثه واللي هي الضغط والعقله والحاجات دي كلها. طبعا اللياقه البدنيه عموما بتشمل كل حاجه في جسمك. تمام، سواء ضغط عقله بطن جري قفز الثقه وثب، ده كله انت عارفه طبعا. وقبل ما تقدم لازم تكون عارف الحاجات اللي انت هتمتحن فيها. تمام. يعني انت كشف الاختبار الرياضي عارف لازم تكون داخل وعارف الحاجات اللي انت الحاجات الصعبه. فانا هنا موجود عشان اقول لك الحاجات الصعبه اللي انت هتواجهها. تمام، او اللي هي هتواجهك بمعنى اصح اثناء الاختبار بتاعك. تمام يا حبيبي. فده يعتبر الحاجات اللي مهمه جدا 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 لازم تخلي بالك منها وتعالجها في الفتره اللي احنا فيها دي قبل ما تقدم على شرطه او حربيه. تمام يا رجاله. يبقى احنا معانا، اتكلمت في الفيديو الاول عن الكود العائلي، لازم تجهز الكود العائلي، واتكلمت فيه عن الاوراق المطلوبه لتجهيز الكود العائلي. تمام. هتكلم برضو في فيديو تاني عن مشاكل الكود العائلي. هتجيب لك مشاكل كتيره جدا جدا، زي مش موجود جسم الزواج، مش موجود شهاده الوفاه، مش موجود شهاده ميلاد، مش موجود شهاده البطاقه، حاجات كتير هتجاب لك. تمام. لو عمي متوفي، لو خالي متوفي، لو ده مش عارف ايه، لو ده مش عارف ايه، لو ده في السعوديه، لو ده بره، انا هعمل ايه؟ فده كله انا هتكلم معاك فيه بالتفصيل في حل مشاكل الكده عائلي. تمام، او حل مشاكل استخراج كده عائلي. تمام يا حبيبي. ده بخصوص الحاجات اللي تجهزها في الفتره اللي احنا فيها دلوقتي. تمام. اتكلمت عن الكشف الطبي، الحاجات اللي هتواجهك في الكشف الطبي ولازم تعالجها في الفتره اللي احنا فيها دلوقتي قبل ما تقدم اصلا. تمام، عشان الحاجات تلحق ان هي تخف ما يبانش ليها اي اثر نهائي. تمام. واتكلمت برضو عن القطع عالي، ازاي تستخرج القطع عالي بدون اي مشاكل. تمام. ده الفيديوهين يا رجاله اللي هم تجهزهم ولازم تكون عارفهم قبل ما تقدم على شرطه او حربيه. تمام يا رجاله. ده حاجة بسيطة، وده يعتبر يعني حاجات مهمة لازم تخلي بالك منها. إن شاء الله الفيديو اللي جاي زي ما بلغتكم في أول الفيديو هشرح لكم إن شاء الله إزاي أستخرج قطع عالي، وإيه الفرق ما بين المتخصصين حربية والمحاربين، لأن في ناس كتير بتسألني عليهم، ودي طبعا حاجات في ناس كتير بتتوه فيها. تمام. لو أنت أول مرة يا صاحبي تتفرج عليا لايك واشتراك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. تحياتي ليكم، طارق البدري.